ايه يا شباب، اخباركم ايه؟ رمضان كريم علينا وعلى الامه الاسلاميه كلها ان شاء الله. زي ما كلنا عارفين ان بابجي لايت خلاص وقفوا التحديثات ليها، ومبقاش فيه سيزون جديد ولا سيزون باس ولا اي بتنجان. هو بس شويه مشانات بتعملها وبتدي لك جوائز. هو للتوضيح برضو، يعني حتى اللحظه ديت مفيش اي تاكيد رسمي ان اللعبه هتقفل نهائيا او اي حاجه، لكن هو اللعبه مكمله عادي جدا زي ما هو موجود على الوضع الحالي. بالعكس، عايز اقول لك اليومين اللي فاتوا دولت لاحظت ان في ناس كتير زادوا في اللعبه عن قبل كده. مش عارف ايه الهياس دوت والله. هل دول جايين يشوفوا ايه اللي بيحصل في اللعبه واللعبه هتقفل ليه وكده، ولا ايه اللي بيحصل؟ مش عارف والله العظيم. لو لاحظت ان فعلا في ناس جديده زادت في اللعبه الفتره اللي فاتت ديت، عرفوني في الكومنتات، يعني يمكن دي تهيؤات، مش عارف والله. المهم، انا عندي شويه اقتراحات ممكن تنقذ اللعبه في حالة اللي هو ايه ممكن تسميها اسوأ الحالات، واللعبه خلاص قررت تقفل. وان شاء الله ده مش هيحصل، لكن اللي هو ايه في اسوأ الحالات. دي اقتراحات اتمنى من موظفين اللعبه العرب يوصلوها للشركه، واتمنى منكم انتوا برضو توصلوها. ولو حد عنده اقتراحات جديده يضيفها في الكومنتات، يعني لعل وعسى لعل وعسى نقدر نرجع لبابجي الحياه وما تموتش نهائيا. لان انا عن نفسي لو اللعبه دي قفلت فانا مش هلعب نسخه المحاكي بسهولتها العبيطه يعني. وبرضه مش هلعب نسخه ستيم لاكتر من سبب، يعني من ضمن اكتر الاسباب هو مجال الرؤيه السيء فيها بالنسبه لي. لكن بابجي لايت هي اكتر نسخه انا حبيتها والله، يعني بالرغم من مشاكلها الكتيره، مشاكلها اللي تنفخ الواحد، لكن برضه انا شايف ان دي فعلا افضل نسخه اتعملت لحد دلوقتي. المهم ندخل في الاقتراحات. اول اقتراح لو كنت هقول اصلاح بشكل اللعبه، لكن انا عارف ان اصلاحها هياخد وقت كتير وفريق تطوير اكبر من الموجود حاليا، فعشان كده هروح للنقطه اللي بعدها. تاني نقطة هي ايه؟ هي وضع تسعيرة سيزون باس لكل منطقة ودولة، بحيث في مصر مثلا ما يتعداش 25 جنيه او 1 دولار ونص، وده هيزيد من دخل اللعبة وهيبقى فيه اهتمام اكتر بيها. يعني بدل ما 100 واحد بس هم اللي بيشحنوا، لا هتلاقي 1000 واحد على الاقل بيشحنوا، كمثال يعني. وعايز اقول لك انت هتلاحظ ان الالعاب كتيرة بتعمل نسخ منفصلة لكل منطقة بتسعيرة خاصة ليهم، وده ثبت انه الافضل على فكرة، من حيث تلعب مع ناس بيتكلموا نفس لغتك، وفي نفس الوقت التسعيرة بتكون مناسبة لدولتك. يعني كأبسط مثال عندك لعبة كروس فاير، هتلاقي لكل دولة أو كل منطقة ليها نسخة خاصة بيها. هتلاقي كروس فاير الصينية بالعملة الصينية بتاعتهم، هتلاقي كروس فاير فيتنامية بالعملة الفيتنامية، هتلاقي كروس فاير مش عارف كل منطقة أو كل دولة بيبقى ليهم نسخة بالسيرفرات بتاعتهم بالتسعيرة الخاصة بيهم. أنا ما عنديش مشكلة يعملوا النسخة بتاعتنا والسيرفرات بتاعتها تبقى في أوروبا برضه، مفيش مشكلة، بس التسعيرة تبقى خاصة بينا، وده أكيد هيزيد من نسبة الناس اللي بتشحن فيها. وطبعا بيبقى ان الدخل هيزيد فطبيعي هيبقى فيه اهتمام اكتر باللعبه، واللعبه اكيد مش هتموت بالشكل دوت. النقطه الثالثه هو تقليل الريكويل. عارف ان في ناس كتير مش هيعجبهم الاقتراح دوت، لكن الواقع ان كتير ما كملوش في اللعبه دي يا شباب بسبب صعوبه الريكويل. يعني انا وانت مثلا كملنا في اللعبه ديت بالرغم من مشاكلها، بص بالرغم من مشاكلها لكن كملنا فيها. لكن غيرنا فرق معاه الريكويل الصعب، واغلبيه الناس مش هيعرفوا يتحكموا في الريكويل ويسحب الماوس لتحت والكلام دوت، فطبيعي هيسيب اللعبه هيرجع نسخه المحاكي بانتشار الهكرات الفظيعه فيها، مش هيفرق معاه. عموما انا ما بقولكش يسهلوا الريكويل زي نسخه المحاكي بالريكويل اللي هو مفيش ريكويل اساسا فيها، لكن يبقى في حل وسط. الحل الوسط هنا، وده اقتراح انا بقوله ليكم يا بابجي لايت وحتى نسخه ستيم، الاقتراح ده لو اتنفذ فيعني انا متاكد ان اللعبه ديت عدد الناس فيها هيزيد كتير جدا جدا جدا. الاقتراح ده بالذات هشرحه بالتفصيل شويه. انت يا معلم لما تيجي تفتح اللعبه ولما تبقى في اللوبي، هيكون هناك حاجه زي مثلا اوبشن بيسمح لكل لاعب باختيار انه يكون ايه، يا اما في قسم المحترفين او قسم الهواه. كل قسم بريكويل مختلف عن التاني. وللعلم القسمين دول يا شباب هيلعبوا مع بعض في نفس الجيم، بمعنى ان هي مش سيرفرات مختلفه والسيرفر دوت هيبقى فاضي والسيرفر دوت هيبقى مليان، لا الاتنين هيلعبوا مع بعض. وللتوضيح اكتر، قسم المحترفين يا شباب الريكويل فيه هيكون بنفس الريكويل الحالي، لكن الفكره في ايه يا معلم، ان هم هيكسبوا هدايا وسكنات خاصه بيهم، سكنات مش منتشره. وللتمييز بين المحترف والهاوي، المحترف مثلا هنميزه بحاجه مثلا زي ايه، زي مثلا ساعه ايد او لوجو محدد على ظهر اللاعب لو بيلعب تي بي. وفي الناحيه التانيه، يعني في الناحيه التانيه قسم الهواه هيكون الريكويل فيه اقل، ومش زي نسخه المحاكي لا، لكن اللي هو ايه اسهل شويه بالموجود حاليا. وما لهمش جوائز زي جوائز قسم المحترفين، ولا اي حاجه بتميزهم ولا اي حاجه، ولا حتى هيسمح لهم بالمشاركه في اي مسابقات، الا لو وصلوا لرانك محدد لما يلعبوا في قسم المحترفين. يعني زي ما قلت في الاول، انت اول ما تدخل الجيم بيبقى قدامك الاختيارين، يا اما تلعب كمحترف او تلعب كهاوي، وفي اي وقت بتبدل ما بينهم. ممكن بقى ناس تعترض على الاختيار دوت ويقول لك لا يا عم ازاي يعني هتخلي الهواه الريكويل عندهم سهل، دول كده هيدخلوا يجيبونا بكل سهوله ومش عارف ايه. الرد هنا بكل بساطه، من المفترض ان انت محترف،
وبتقدر تتحكم في الركول الصعب دوت. فبالتالي المستوى بينك وبين الهاوي هيكون متكافئ، والافضليه هتكون لمين هنا؟ هتكون اللي عنده سرعه بديهه. واذا ما قدرتش تلعب كمحترف خلاص بكل بساطه روح لقسم الهواء بكل بساطه. عموما انا ما اعرفش اذا كان الاقتراح دوت ممكن يتنفذ مع محرك اللعبه، مع الانجن بتاع الخاص بتاع اللعبه ولا لا. يعني ممكن الانجن ما ينفعش بيتقسم لقسم اللي يبقى فيه ريكويل سهل وقسم يبقى فيه ريكويل صعب، ما مش متاكد بصراحه. فلو حاجه زي كده صعب تتعمل فبكل بساطه سهلوا الريكويل شويه. انا بالنسبه لي مش هتفرق الريكويل صعب او سهل، لكن انا بتكلم في هنا ايه، بتكلم في نقطه انقاذ اللعبه، وان اللاعبين اللي فيها ما يهربوش ويسيبوها بسبب ايه، بسبب الريكويل الصعب اللي فيها. او بكل بساطه يعني بلاش تسهلوا الركوي، بلاش تعملوا قسم الهواء قسم المحترفين والكلام دوت. يعني في حل ابسط بكتير، خلي مود التي بي بي هو اللي الركوي اللي فيه يكون سهل، ومود الاف بي بي سيبوه بنفس الركوي الحقيقي. او ادي اقتراح تالت اهوت في موضوع الركوي. يبقى انت عندكم تلات اقتراحات في موضوع الركوي الصعب دوت. اولهم يا اما تسهلوا الركوي على الكل، تانيهم يا اما تخلوا التي بي بي يبقى الركوي سهل والاف بي هو الركوي صعب. تالت اقتراح موضوع انكم تعملوا قسم للمحترفين وقسم للهواء، والاتنين يلعبوا مع بعض في نفس السيرفرات زي ما وضحت من شويه بالتفصيل. الناس اللي هتصمم تقول فشل اللعبه او متعب او ملوش علاقه بالريكويل ده بسبب مشاكل، التاني مره انا بقولها لك اهوت. لو كان موت اللعبه بسبب مشاكل اللي فيها كنت انا وانت هنسيبها من الاول خالص وكناش هنكمل لعب فيها. لكن بتوع المحاكي عمرهم ما هيلعبوا اللعبه ديت بسبب الريكويل ده، اللي انا متاكد منه. عندك العاب كتير الناس راحوا يلعبوها بسبب الريكويل فيها ريكويل بسيطه وعبه زي كول اوف ديوتي وورزون. المهم النقطة الرابعة لازم يبقى فيه أفكار ومودات جديدة، مود زومبي، مود سيرش اند دستروي. مود سيرش اند دستروي ده بالذات ده لو اتعمل أنا متأكد إن اللعبة دي هيزيد فيها نسبة كتيرة برضه، ما تبقاش اللعبة مقتصرة على باتل رويال بس. خامس نقطة تعيين أشخاص أكتر لمتابعة الريبورتات، وده طبيعي هيتم لما يكون في دخل أكتر في اللعبة بحيث يوظفوا ناس أكتر. ودي الخمس نقط اللي عندي، أو الخمس الاقتراحات اللي عندي لإنقاذ اللعبة يا شباب. يا ريت لو متفق معايا في النقط ديت توضح بكده في الكومنتات، لو عندك نقط زيادة عايز تضيفها تكتبها في الكومنتات برضو، لو عندك اعتراض برضو وضحه. انا اللي يهمني اللعبة ديت ما تموتش يا شباب فعلا والله العظيم، يعني هزعل جدا جدا لو في وقته كده ايه طلعوا قالوا احنا خلاص قررنا نقفل اللعبة ديت، هزعل جدا والله. ونتمنى ان شاء الله اللعبة دي تستمر وما تقفلش يعني بإذن الله يعني. معلش بقى لو كنت صدعتكم، هي اكيد في الاول والاخر لعبة، لكن اهو لعل وعسى نقدر ننقذها ويبقى فيه اهتمام اكتر بيها. عموما كل سنه وانتم طيبين يا شباب ورمضان كريم. ابن اللذينه. هاي. هاش.